الوغ كيفاش غندير نحدد لو سيت؟ سي تو سامبلومون، لاحظوا معايا غادي نمشي نقلب على لا ستركتور اللي دايره بحال لوكتايدر. دونك لوكتايدر تو سامبلومون هو واحد الربعه ديال ملي كنت كنقري لي سيونس اون بريزونسيل كنت كنجيب معايا تينيس باش كنشرح هاد لي سيت اوكتا. شفت ربعه ديال الكرات الوسط وكندير وحده الفوق ووحده لتحت كوم سا. اي الوغ بحال هكا. دونك كنلاحظ انني حصلت على واحد لا فورم جيومتريك كي اوكتا ايدريك. دونك وكنديبلاسي هنا لو سيت اوكتا كنرمزو ليه بمربع يجي في لو سونتر دو غرافيتي. دونك ici nous avons un site octaédrique. Et après بقى ليا نبرهن على les autres sites. Donc comment je peux démontrer les autres sites octaédriques. Donc لاحظوا معايا qu'est-ce que je vais faire باش نبرهن لكم على لي بوزيسيون ديال لي زوطخ سيت. على الاغلبيه تيقول لك راه لي ميليو دي زاري حفظهم هكاك. حنا با دو حفاظه هنايا، حنا كو دو فهمه من غير الحوايج اللي ما عندناش بديل. دونك راني صغرت لو غران كوب. دونك شنو غادي ندير كوبي كولي، نحط شي كوب او فوازيناج ديالو ولاحظوا كيفاش غنخرج ان سيت اوكتايدريك. حنا دابا كيبان لنا بان راه كاين غير واحد، بينما في الحقيقه راه كاين كتر، كاينين 4. حنا غنحسبوهم. بالاهداف ديالنا في هذه الحصه هو كيفاش نحسبوا حتى لي سيت. دونك we have to think outside the box. نفكروا خارج الصندوق. دونك ملي كنخرجوا على الصندوق وكندخلوا في شنو كنقصدوا بالصندوق؟ لا ماي ايسي، هذا مثل ولكن حنا كنقصدوا به لا ماي المكعب. دونك الا خرجنا برا على الصندوق شنو غنلقاو؟ غنلاحظوا انه كاين ان اوتر سيت notre position. Donc je vais couper encore un autre. باش يبان لكم السيت مزيان ونركزوا معايا مزيان. الله يجازيكم بخير باش ما نبقاوش غير نحفظوا، كلشي يكون مفهوم ان شاء الله. هذا الموديل هذا موديل اللي هو زوين صراحه، ما يستاهلش انه يتقرب شي طريقه ديال الحفاظه. سي بيان. الوغ اهو هكاك تما. سي بيان. الوغ شكون اللي يقدر يبين لي هنا فين كاين السيت؟ ولاحظوا معايا كيفاش غنديمونطري عليها. نستخدم هاد الكولور. دونك لاحظوا معايا هاد الربعه هادو شفتوهم؟ هاد الربعه هادو شفتوهم؟ هما هادو نلونهم بواحد الكولور مختلف. دونك كيما كتلاحظوا معايا عندي 4 ياك، وعندي وحده الفوق وحده لتحت. ولاحظوا معايا الا رسمت ما بين لقيت ما بيناتهم شنو غادي نلاحظ؟ غنلاحظ انهم كيعطيوني اوكتايدر بحال الزرق. مفهوم؟ الوغ شنو غندير انا؟ تو سامبلوم غنجي للوسط لهنا اللي جايني في الضبط في لو ميليو داغي وغادي نلقى عاوتاني اونكور ان سيت اوكتايدريك. اي دونك كوم كونكلوزيون شنو هما لي سيت octaédriques? Donc lorsqu'on parle d'un site octaédrique dans une structure CFC, lorsqu'on parle d'un site octa de coordination 6, شنو هما لي بوزيسيون ديالهم؟ اولا هذا هو الريزومي. دونك ملي كنفهم ما فيها باس نحفظ دابا، نحفظ وانا مرتاح، ما الا ما كنتش فاهم راه خلل. دونك il existe combien de فينا هما لي بوزيسيون اكزاكت ديال لي سيت اوكتايدريك؟ دونك عندي اول حاجه اللي باين الديمونستراسيون ديالها سي لو سونتر دو كوب. ثاني حاجه
le site octaédrique, c'est le milieu. Là, cette fois, on va dire pluriel. Le milieu, les milieux, ok? Les milieux de quoi? Des arrêts. وسط الأحرف. دونك فين جاي الوسط د الأحرف؟ هو هذا. دونك هادو كلهم فين ما كاين عندكم شي حرف في المكعب عرفوا بان راه في وسط منه كاين ان سيت اوكتا إدريك. سي بيان. الوغ ندوز دابا نشوفو واش كاين شي اشكال، واش كاين شي حاجه ما واضحاش، واش كاين شي سؤال. فاطمه الزهراء مزيان، حمزه، هنيه، جمال، نهيله، وئام. اسكو سي كلير؟ Est-ce que c'est clair, s'il vous plaît? Oui, j'attends vos réponses. ما عرفتش واش كتوصلكم الهضره ديالي معطله ولا شنو. Oui, Jamal, c'est bien. Nohela. Fatem Zahra, bien. أستاذ واش نقدروا نقولوا بلي النومبر ديال لي سيت اوكتايد هو الدوبل ديال تيترا؟ Exactement. هادشي بالنسبه للكوبيك افا سونتري. لو نومبر ديال لي ماشي سيت، ديما. ولكن حتى في ليكزاغونال كومباكت غنلاحظوا نفس الظاهره. لي سيت اوكتا، الا بغينا نعرفوا لي سيت اوكتا كنقسموا التيترا على جوج. مثلا في الكوبيك افا سونتري كاين 8 في ديال لي سيت تيترا. الا بغينا نحسبوا لي سيت اوكتا كنلقاو تيتقسم على جوج. اوكي، اي بان سي نورمال، لان الا سولتك شكون هو السيت اللي عنده حجم كبير، شكون هو الفراغ اللي كثير، واش التيترا ولا الاوكتا؟ شكون اللي كبير، فراغ ما بين 6 د الكرات ولا فراغ ما بين 4 د الكرات؟ بيان سور 6 د الكرات. اوكي، تيترا. لا الاوكتا، الاوكتا هو اللي كبير، لوكتا. ماشي العدد، كنهضر على الحجم ديال السيت بوحدو. غادي نشرحها هنايا. تيبان لكم ليكرون ياك؟ باش ما نبقاش نشرح عاوتاني في الخوا. تيبان ليكرون ولا مشى؟ ماشي، ولكن هنايا عندنا تيترا. وي قل زعما حيتاش عندنا 4 د الكرات، قل زعما حيتاش عندنا 4 د الكرات غادي يكون السيت كبر من الا كانوا عندنا 6. لا، الا كانوا عندك 6 اللي غيكون كبر العكس. وي فاطمه الزهراء شنو قلتي؟ قلت لك زعما لي سيت تيترايدريك عندنا 8، وهنايا راهم كثر من 8 اوكتا، كثر من 8 زعما. لا، ما خدمتيش لو طو دو بارتيسيباسيون. احنا ندوزو لو نومبر دابا. nous allons calculer le واخا. nombre. اوكي، غادي نحسبوا لو نومبر دابا. alors ندوزو نحسبوا لو نومبر ديال لي سيت octaédriques dans une structure cubique à face centrée. Et donc je vais donc غادي نحاول effacer عاوتاني هادشي باش ما يتقلش لينا l'écran. C'est bien. Alors غادي نحاول بالزربه نرسم ان غران كوب ونبين فيه تو لي سيت اوكتا، ونحاولوا حنا شنو غادي نحاولوا نديرو، غادي نحاولوا نحسبوا لو نومبر. دونك ان غران كوب، لي زاتوم العاديين اللي كيشكلوا ليا لا ستركتور كوبيك افا سونتري نحاول نرسمهم فوالا كولور اللي هو هادي. ولي سيت غادي نحاول نرسمهم بان اوتر كولور ولا اون اوتر كولور. Pardon, j'ai oublié de mettre un motif ici. Donc, on a un site à l'intérieur du cube et